الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العلي القابض الباسط الخافي الرافع المعز المذل السامي البصير الحكم اللطيف الهادي العلي القصير الغفور الشكور العلي الكبير الغفور الشكور العلي الكبير الحسيب الجليل اللطيف المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الواحد الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحسن المميت الحي القيوم الواجد المجيد الواحد الصمد الخالق المقتدر المقدر المؤذن أول آخر الظاهر الباطن المتعلم بعد التواب المتقيم بعد التواب المتقيم الماهر الملك ذي الجلال والإكرام المحسن الجليل المؤمن الباسط المافي النور الهادي بدير الباسط الواحد الرشيد الصفو العزيز الكاكا اسمه السوى والسامي والباسط اللهم صل الصلاة في آله أسأل معلوماتك ومن سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم لدى معلوماتك